مرات بنعدي على حاجات ونقول صدفة، لكن في حاجات مش صدفة. في حاجات معمولة علشان توصلك انت بعينك وقلبك وحالك. الفيديو ده مش معمول علشان الترند ولا علشان المشاهدات، ده معمول علشانك انت، لأن في كلام محتاج تسمعه، حتى لو صوتك ساكت، حتى لو قلبك تعبان، حتى لو شايف نفسك مش مستاهل. في حاجة جواك لسه بتنادي، نداء مسكتش رغم كل حاجة حصلت لك. عارف إنك ممكن تكون عديت بليالي كنت بتحس إنك لوحدك وإن مفيش حد شايفك، لكن في الحقيقة كان فيه عين ما غفلتش. العين دي هي عين ربك اللي بيشوفك وإنت ساكت، وإنت مخنوق، وإنت بتتظاهر إنك كويس. ربنا مش بيناديك بصوت عالي، هو بيناديك بلطف، بنظرة، برسالة، أو حتى بفيديو زي ده يظهر لك وإنت تايه علشان يقولك لسه فيك خير ولسه في رحمة. الدنيا هتقفل، ده طبيعي، وده بيحصل مع الكل، بس اللي مش طبيعي إنك تفتكر إن ده معناه النهاية. الحقيقة إن نهاية الدنيا أحياناً هي بداية الرجوع، هي لحظة إدراك إنك مهما بعدت في حد مستنيك. الشغل وقف، الصحة تعبت، الناس بعدت، حتى الدعاء ما بقاش بيطلع. مفيش مشكلة، كل ده بيحصل علشان ربنا يوقفك ويقولك ارجع لي، ده وقتك. كتير من الناس بتفضل تقول أنا مستني علامة، مستني إشارة، بس لما العلامة بتيجي بيتجاهلوها. طب أنت دلوقتي شايف الكلام ده وداخل تسمعه لحد دلوقتي، يبقى خليني أقولك بكل هدوء، دي العلامة اللي كنت مستنيها. ربنا بيبعتها لك وإنت في أضعف حالاتك، مش علشان يعاتبك، لكن علشان يطبطب ويقولك لسه فيك نفس ولسه ليك مكان. افتح قلبك حتى لو مقفول من سنين، حتى لو اتكسرت فيه حاجات كتير، لأنه ببساطة ربك مش محتاج منك كتير، محتاج بس نية صدق. خلي بالك، محدش فينا بدأ وهو جاهز، ومحدش رجع وهو نظيف 1000%. كلنا وقعنا واتكسرنا واتأخرنا، بس الفرق في اللي قرر يبدأ حتى لو كان مكسر. مش لازم تبقى حافظ، ولا تصلي 5 صلوات، ولا تقعد بالساعات على سجادة. ربنا مش طالب منك كده، هو طالب منك خطوة، بس خطوة صادقة تطلع من قلبك مش من خوفك. خليك صادق حتى لو تعبان، وابدأ باللي تقدر عليه، لأن ربك هيكمل الباقي، وعمرك ما هتندم على خطوة رجوع ليه. لما تحس إن مفيش حد سندك، افتكر إن في حد بيشوفك وإنت نايم، وبيسمعك وإنت ساكت، وبيحبك حتى وإنت بعيد. عارف إحساس إنك تكون في عين حد، إنك مش منسي، وإنك متشال في لطفه؟ ده إحساس ما يتوصفش، بس ربنا بيديهولك كل يوم، وإنت يمكن مش واخد بالك. ما تسألش نفسك أنا لسه مستاهل، لأن اللي خلقك هو اللي شايف جواك، مش اللي انت شايفه براك. انت في عين ربك، وده في حد ذاته كفاية. بس خليك واعي، الرسالة وصلت، وانت اللي تقرر تكمل بيها ولا تفوتها. في ناس بتفتكر ان خلاص الباب اتقفل، العمر راح، مفيش فايدة، بس دي كدبة كبيرة، لأن اللي بيخلق من التراب حياة يقدر يخلق من كسر قلبك بداية جديدة. افتكر حاجة، طالما بتتنفس يبقى لسه ليك نصيب في حاجات حلوة، ولسه في سطور في حياتك مكتوبة ومفتوحة. مفيش حد وصل لآخره، احنا بس اللي بنستعجل النهاية، وبنقول على نفسنا أحكام ربنا ما قالهاش. ربك شايفك وعارف إنك اتحملت فوق طاقتك، لكن كمان هو الوحيد اللي يقدر يشيلها عنك في ثانية.
في ناس بتلف سنين تدور على راحة، في ناس في سفر، في شغل، في فلوس، وفي كل مرة بترجع تعبان أكتر. والسبب بسيط، لأن الراحة اللي بتدور عليها مش بره، هي جواك ومربوطة بشيء واحد بس: اتصالك بربك. لما تهدى جواك، لما تبص للسما وتقول أنا محتاجك، بتحصل حاجة غريبة، بتتسحب الهموم شوية شوية، مش علشان الظروف اتغيرت، لكن علشان قلبك اتغير. وده اللي ربنا بيشتغل عليه، مش إنه يغير حواليك، هو بيغير جواك. وساعتها كل حاجة بتتبدل. طول عمرك فاكر إنك لوحدك، وإنك لازم تتحمل وتشد على نفسك وما تشتكيش وتفضل قوي علشان محدش يشوف ضعفك. بس الحقيقة إنك مش محتاج تبقى قوي، إنت محتاج تبقى صادق. تبص لجواك وتقول أنا تعبت وأنا محتاج أرجع. الرجوع مش ضعف، الرجوع شجاعة. الشجاعة إنك تقف قدام نفسك وتقول أنا غلطت بس مش هكمل كده. وإنت كده في اللحظة دي أقوى من أي وقت تاني، لأنك فتحت باب الرجوع. والباب ده عمره ما بيتقفل في وش اللي بيجي بقلبه، مش بمظهره ولا بكلامه، بقلبه بس. في دموع نزلت وإنت لوحدك، وفي دعوات قلتها وإنت بتبص للسقف، وفي لحظات محدش حس بيها غيرك، بس إنت مش كنت لوحدك. كل دمعة، كل تنهيدة، كل حاجة اتحست جواك كانت بتترفع لفوق، حتى لو إنت ما خدتش بالك. مفيش وجع بيضيع، ومفيش نفس بيطلع وإنت مكسور، إلا وربك بيحسبه وبيقرب لك بيه، حتى وإنت مش شايف. علشان كده ما تقولش ضعت، قول أنا في الطريق ويمكن متأخر، بس راجع. مش دايما هتلاقي إشارات، ومش كل مرة هتسمع نداء، وساعات ربنا يسيبك تمشي علشان لما توصل للنقطة اللي بتوقفك تبص لفوق وتقول أنا محتاجك. اللحظة اللي تحس فيها إنك مش لاقي حاجة تمسك فيها، هي اللحظة اللي ربنا بيكون فيها أقرب مما تتخيل. هو مش بيسيبك، هو بيسيبك تختار، لأن الاختيار الحر هو أصدق رجوع. كل حاجة حواليك بتقولك كمل، اقسى، خليك عادي، لكن قلبك جواه صوت هادي بيقولك ارجع، اطمن، ارجع لأصلك. ومفيش أحلى من الرجوع لما يكون بإرادتك مش بخوفك. في ناس بتفتكر إنهم محتاجين يشرحوا، يوضحوا، يبرروا اللي جواهم علشان ربنا يسمعهم، لكن ربك مش محتاج كلامك، ربك محتاج قلبك. لو قلتله انت ساكت أنا مش قادر بس نفسي أرجع، هيكون كفاية. لو نمت وانت موجوع وصحيت وانت موجوع، بس كان عندك نية في قلبك، يبقى انت في طريقك، حتى لو مش شايف خطوة واضحة قدامك. لأن الهداية مش دايما بتيجي بصوت، ساعات بتيجي بسكون، في إحساس خفيف إنك مش لوحدك، وإنك لسه محبوب رغم كل حاجة.